ولنبدأ بقصة أول الأنبياء والمرسلين آدم عليه الصلاة والتسليم. يقول الله سبحانه وتعالى: يقول: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الله سبحانه وتعالى لماذا خلقنا؟ لماذا خلق آدم أبونا عليه السلام؟ لماذا خلقنا؟ لنعبده، وهو عز وجل غني عن عبادتنا. نحن الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد، لا يحتاجنا، لكنه سبحانه له الأسماء الحسنى والصفات العلى، فأحب عز وجل أن تظهر آثار أسمائه، أن تظهر آثار رحمته وآثار قدرته وآثار حكمته وآثار جبروته. فلذلك خلق الخلق ليرحم، وخلق الخلق ليظهر علمه وحكمته وجبروته وقدرته، لتظهر خلق الخلق، وهو غني عن الخلق عز وجل. وتبدأ القصة في خلق آدم قبل خلق آدم، في حوار سماوي عظيم بين الرب سبحانه وتعالى والملائكة عليهم السلام. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. ينتج، يترك وراءه خلائف، خلف تلو خلف، وخليفة نائب. أبو بكر خليفة الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني ناب عنه بعد وفاته، ولله سبحانه وتعالى المثل الأعلى. فالله سبحانه وتعالى أراد أن يجعل خليفة يحكم الأرض ويعمر الأرض، هو الذي خلقكم في الأرض واستعمركم فيها لتعمروها. يريد هذه الأرض أن تعمر، والجن أقل شأنا من أن يعمروا الأرض، وأقل عقلا من أن يعمروا الأرض. يقول العلماء عن الجن: أعقلهم بعقل صبي ب10 سنين، ما عندهم القدرة والعقل على أن يبنوا الأرض. أما الإنسان فالله سبحانه وتعالى خلقه في أحسن تقويم، صوره سبحانه أحسن الصور، ونفخ فيه من روحه. فسألت الملائكة قالوا: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك؟ قال: إني أعلم ما لا تعلمون. كيف عرفت الملائكة أن آدم وذريته سيفسدون في الأرض ويسفكون الدماء؟ ما قالوا هذا على وجه الاعتراض، كلا، حاشاهم. ملائكة لا تعصي الله عز وجل، عباد مكرمون لا يعصون ربهم ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، وإنما قالوها على وجه الاستفسار، يسألون بعدما رأوا من صنع الجن في الأرض. الله سبحانه وتعالى خلق الجن وأعطاهم التخيير ففسدوا وفسقوا في الأرض، والآن سيخلق خلق آخر في الأرض لعله سيفسد كما أفسد الجن. أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء كما فعل الجن؟ يعني هذا معنى الآية، كما فعل الجن. فمستغربين، وخشوا أن يكونوا قصروا في عبادة الله عز وجل، فأرادوا أن يسألوا: هل نحن قصرنا حتى تخلق خلقا غيرنا؟ ولذلك جاء في كلامهم: ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. يعني نحن
هل قصرنا في تسبيحنا أو تقديسنا حتى تخلق خلقا غيرنا؟ إذن السؤال من جانبين: هل ستخلق خلقا يفسدون في الأرض كما فعل الجن؟ وهل نحن قصرنا حتى تخلق خلقا غيرنا؟ فهذا معنى الآيات. فالله سبحانه وتعالى رد عليه قال: إني أعلم ما لا تعلم. هنا تحدث الملائكة بينهم فقالوا: ليخلق ربنا ما شاء فلن يخلق خلقا إلا كنا أكرم على الله منه وأعلم. يعني لن يخلق خلقا، هم يرون الخلائق، السماوات والأرض والجبال والمخلوقات والرياح والجن والدواب، رأوا كل شيء ويعلمون أنهم هم الوحيدون الذين يسبحون الله تعالى لا يفترون ويفعلون ما يؤمرون ويتحملون التكاليف من الله سبحانه وتعالى وينفذون أمره في السماوات والأرض، وهم أكرم الخلق عند الله عز وجل. فقالوا: لن يخلق الله تعالى خلقا إلا كنا أكرم على الله منه وأعلم. هم أعلم الخلائق وأكرم الخلائق عند الله سبحانه وتعالى. ولما أراد الله سبحانه وتعالى أن يخلق آدم أمر بتربة من الأرض فرفعت إلى الله عز وجل. في الحديث الذي يرويه الإمام أحمد والترمذي وابن حبان وغيرهم أن الله خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض، وجاءت أحاديث أخرى تقول أنه رفعت إلى الله عز وجل، قبضتها الملائكة ورفعت إلى الله سبحانه وتعالى. إن الله خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض، فجاء بنو آدم على قدر الأرض، جاء منهم الأبيض والأحمر والأسود وبين ذلك، والخبيث والطيب والسهل والحزن. السهل يعني اللي طباعه رقيقة، والحزن الصعب اللي طباعه جافة وشديدة، وبين ذلك. فاختلاف البشر في أشكالهم وألوانهم وطبائعهم هو من أصل اختلاف الأرض بألوانها وطبائعها وخلقتها. وهذا الخلق بدأ بهذا التراب، ثم بل التراب فجعل طينا، ولذلك جاءت الآيات أنه من تراب، وجاءت الآيات أنه من طين. في البداية تراب، جاء بقبض التراب، وبل التراب فجعل طينا. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. الطين تراب مبلل، ثم بلت الطين أكثر، فبدأ التراب هذا الطين بدأ يتلاصق من طين لازب، من طين لازب متلاصق يلصق بعضه ببعض. ثم شكله الله سبحانه وتعالى بيديه الكريمتين عز وجل، وجاء هذا في الآية: لما خلقت بيدي. فالله سبحانه وتعالى ما وكل خلقه إلى الملائكة، وإنما خلقه وصوره بنفسه عز وجل بيديه، فشكله في صورة تمثال، إنسان تمثال، إنسان تمثال. وترك هذا الطين مدة حتى جف، فصار صلصال أسود مصور كالفخار. فخار الذي تصنع منه الجرار، تصنع منه الحد، فهذا أصله تراب، طين ثم جف، فكان طينا ثم صار طينا لازبا، ثم صار جسما مصورا تمثالا، ثم ترك حتى صار صلصال واسود لونه.
مع جفافه اسود لونه فصار كالحمأ. الحمأ سواد، فيه سواد مسنون كأن فيه آثار الرماد، سنون احنا نسميه آثار الرماد الأسود. يقول الله سبحانه وتعالى ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. إذن لا تناقض بالآيات، آية تقول تراب، آية تقول طين، آية تقول طين لازب، آية تقول صلصال، آية تقول حمأ مسنون، كلها صحيح لأنها تسلسل صنعه بهذه الطريقة. يقول الله سبحانه وتعالى ولقد خلقناكم ثم صورناكم. ويقول عز من قائل ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وجاءت الآيات تشير إلى هذا أسجد لمن خلقت طينا. وفي آية أخرى من صلصال كالفخار. الفخار هو الصلصال الذي جف وصار كالفخار الذي تصنع منه الجرار. وكان هذا في آخر ساعة من ساعات يوم الجمعة، وهذه من أيام الله عز وجل، ليست من أيامنا، من أيام الله عز وجل التي حساباتها تختلف عن حساباتنا. أما شكله هذا التمثال، شكله لما خلق، فجاءت الأحاديث يرويها البخاري والإمام أحمد خلق الله آدم وطوله 60 ذراعا، 60 متر، 60 متر طوله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فما زال الخلق ينقص منذ ذلك الزمان، والبشر قامتهم تقصر، كل ما جاء جيل يكون أقصر من الجيل اللي وراءه. فأول الخلق وأطول الخلق هو آدم عليه السلام 60 ذراعا في السماء. وأهل الجنة كلهم بطول آدم، يدخلون الجنة بهذا الطول. وجاء في حديث يرويه الإمام أحمد وتفرد به أن الرسول صلى الله عليه وسلم وصف طول آدم بأنه 60 ذراعا وعرضه 7 أذرع، 7 أذرع، 7 أمتار. إذا مخلوق ضخم كبير عملاق، 60 متر في 7 أمتار. وجاء في الحديث الذي يرويه الإمام مسلم في صحيحه والإمام أحمد في مسنده وغيرهما أنه لما خلق الله سبحانه وتعالى آدم شكله ما نفخ فيه الروح، تركه مدة قائم هكذا. في الحديث لما خلق الله آدم تركه ما شاء أن يدعه، فجعل إبليس يطيف به، بدأ إبليس يدور عليه. تحجب ما هذا، فلما رآه أجوف، شاف انه مفتوح من داخل، خلق الله سبحانه وتعالى خلقه حتى بشكله من داخل، لما رآه أجوف عرف أنه خلق لا يتمالك. وفي هذا إشارة إلى أن الجن ليس فيهم جوف كالإنس، وإنما الإنس هم الذين فيهم من داخلهم مجوف. وعرف أنه خلق لا يتمالك، يعني ليس به قوة، فارغ من الداخل. ثم إن الله سبحانه وتعالى لما خلقه بهذه الصورة فصلت لنا الأحاديث ما فعل معه إبليس. جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما فيما يرويه الطبري، يقول ابن عباس أمر الله تعالى بتربة آدم فرفعت، فخلق آدم من طين لازب من حمأ مسنون، وإنما كان حمأ مسنونا بعد التراب، فخلق منه آدم بيده، فمكث 40 ليلة جسدا ملقى
ما فيه روح. فكان إبليس يأتيه فيضربه برجله فيصلصل. لما يضرب الجرة ولا الفخار يطلع صوت صلصال، فيصلصل وسيصوت، فهو قول الله تعالى من صلصال كالفخار. ومرت الملائكة بآدم قبل دبيب الروح فيه وهو ملقى صلصالا، ففزعوا منه لما رأوه. وكان أشد من فزع إبليس، فكان يمر على آدم فيضربه فيصوت الجسد كما يصوت الفخار، فتكون له صلصلة. فيقول إبليس لأمر ما خلقت، ثم يدخل من فيه ويخرج من دبره، يدخل من داخله ويطلع. فقال للملائكة لا ترهبوا من هذا، لئن سلطت عليه لأهلكنه، ولئن سلط علي لأعصينه. متعجب لماذا خلق، ومن أولها وقعت العداوة عنده ضد آدم عليه السلام. ثم نفخ الله تعالى الروح في آدم. جاءت في ذلك الآيات الكريمات فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. نفخ الله تعالى في آدم من روحه عز وجل. وفي الآية الأخرى إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. فخلقه من تراب، خلقه بيديه ونفخ فيه الروح. وجاء في الحديث عن تفصيل نفخ الروح في آدم عليه السلام. لما نفخ فيه الروح ودخل الروح في رأسه، وصلت الروح في البداية في رأسه فعطس عليه السلام، فقالت الملائكة قل الحمد لله، فقال الحمد لله، فقال الله عز وجل رحمك ربك. فمن أول شيء قبل أن يكتمل الروح فيه نزلت عليه الرحمة من الله سبحانه وتعالى. فلما دخل الروح في عينيه ونظر إلى ثمار الجنة بدأ يتأمل في الثمار. فلما وصلت الروح إلى جوفه اشتهى الطعام. قبل ما تصل الروح إلى رجليه اشتهى الطعام، فوثب يريد أن يأخذ الطعام. رجل بعدها ما بث فيها الروح. قبل أن تبلغ الروح رجليه عجلان إلى ثمار الجنة. فذلك قول الله تعالى خلق الإنسان من عجل. دائما مستعجل ابن آدم، قبل ما تنفخ فيه الروح برجله يريد يقفز إلى الثمار. فلما خلقه الله سبحانه وتعالى مسح الرب عز وجل على ظهره، فخرج من ظهره ذريته إلى يوم القيامة. كل ذرية آدم خرجوا. جاء هذا في أحاديث صحاح وفي آيات كريمات. عن مسلم بن يسار أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه سئل عن هذه الآية: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم. لما أخرجهم الله سبحانه وتعالى مسح على ظهر آدم فخرجت منه ذريته، وأشهدهم على أنفسهم: ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
سئل عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن هذه الآيات فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله خلق آدم ثم مسح على ظهره بيمينه واستخرج منه ذريته فقال: خلقت هؤلاء للجنة وبعمل أهل الجنة يعملون، وخلقت هؤلاء للنار وبعمل أهل النار يعملون. فقال رجل: يا رسول الله، ففيما العمل؟ إذا كان الأمر مقضي من ذلك الزمان لماذا نعمل ونتعب؟ فقال: إن الله تبارك وتعالى إذا خلق العبد للجنة استعمله بعمل أهل الجنة حتى يموت على عمل من عمل أهل الجنة فيدخله الجنة، وإذا خلق العبد للنار استعمله بعمل أهل النار حتى يموت على عمل من عمل أهل النار فيدخله النار. كل ميسر لما خلق له. في النهاية الإنسان مختار، وكل ميسر لما خلق له. وهذا من معاني القدر العميقة، وتفصيلها شرحته في شريط آخر في قضية القضاء والقدر. لما خلق الله سبحانه وتعالى آدم وبث فيه الروح أمر الملائكة، وكان إبليس من الجن الصالحين لم يعص الله، فرفعه الله سبحانه وتعالى وجعله مع الملائكة، وما كان من الملائكة أبدا، لكنه كان في السماء إكراما له لطاعته، ما عصى الله قط أبدا، لم يعص الله، فرفعه الله تعالى في منزلة الملائكة ولم يكن من الملائكة. وأمر الملائكة بالسجود هم، وأيضا أمر معهم إبليس، فالأمر لم يكن فقط للملائكة وإنما أيضا كان لإبليس، كما جاءت الآيات الصريحة أن إبليس جاءه أمر محدد بالسجود. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال: ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. إذن في أمر مع الملائكة جاء لإبليس: ما منعك أن تسجد إذ أمرتك. فالأمر أيضا جاء لإبليس، قال: أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال: فاهبط منها. بدأ الحوار الآن بين الله سبحانه وتعالى وبين إبليس لما عصى وغوى واستكبر، فالله سبحانه وتعالى عاقبه بأن أخرجه من الجنة، قال: فاهبط منها يعني من الجنة، فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين، من الأذلاء. كيف تتكبر على أمر الله؟ قال إبليس يعني: أنظرني يعني أخرني، أجلني إلى يوم يبعثون، يعني أعطني مهلة إلى يوم القيامة، أعطني من طول العمر أن أبقى إلى يوم القيامة لا أموت. قال: إنك من المنظرين. أعطاه سبحانه وتعالى الإذن بطول العمر أن يبقى إلى يوم القيامة. فلما اطمأن إلى ذلك قال: فبما أغويتني، يعني بهذا الابتلاء الذي ابتليتني به وضللت به لأقعدن لهم صراطك المستقيم، سأجلس لبني آدم في كل طريق مستقيم، ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. رد عليه الرب عز وجل قال: اخرج منها مذءوما مدحورا، ذليل مهزوم، لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. كل من يتبعك من بني آدم سيستحق النار.
وجاء تفصيل ذلك في آيات أخرى، منها قول الله سبحانه وتعالى: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. وقال تعالى: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. وقال تعالى يصف هذا المشهد: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي، هذا آدم الذي فضلته علي، لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لو تعطيني مهلة إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا، أضل كل ذرية آدم إلا القليل منهم. فقال له الله عز وجل: قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم. استفزز من استطعت بصوتك، مثل واحد ينادي، شلون ينادي بالصوت ويستفز الناس، يلا يا جماعة بالصوت، هذا الاستفزاز بالصوت، يعني نادي جماعتك عليهم. وأجلب عليهم بخيلك ورجلك، يعني هاجمهم بالجيوش على الخيول والجيوش التي تمشي، يعني استعمل معهم كل أسلحتك. هذا معنى الآيات، كل ما عندك من أسلحة استعملها. وشاركهم في الأموال والأولاد. ولذلك من السنة الإنسان عندما يأتي أهله يذكر الله سبحانه وتعالى حتى لا يشاركه الجن. ومن السنة أن يذكر الله عند الطعام حتى ما يشاركه في الطعام. وشاركهم في الأموال والأولاد، وعدهم، زين لهم، منيهم، أعطيهم الأماني، وعدهم. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. إذن آيات كثيرة توضح
المعصية الأولى لله عز وجل. أول من عصى الله سبحانه وتعالى إبليس بهذه الصورة، المعصية المباشرة لله عز وجل، يرد على الله عز وجل مباشرة، فسماه الله سبحانه وتعالى من الكافرين. الكافر هو الذي يجحد النعمة، الله سبحانه وتعالى أنعم عليه ورفع في السماء وهو يجحد النعمة. فقال: إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. أول المعاصي التكبر، ولذلك قال العلماء كل المعاصي أصلها الكبر، الغرور، أصل المعاصي. ولذلك جاءت الأحاديث في الإنذار الشديد على قضية التكبر: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. وجاءت الأحاديث في النهي عن إسبال الثوب تكبرا، لا ينظر الله إلى من جر ثوبه خيلاء، اللي يتفاخر بثوب، يتفاخر ببيت، يتكبر على الناس، أنا من قبيلة كذا، يتفاخر، هذا أصل المعاصي. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما سمع الصحابة الكرام واحد ينادي يا للأنصار والآخر ينادي يا للمهاجرين قال: دعوها فإنها منتنة. فالعصبية والقبلية والتفاخر على الناس أصل المعاصي، فلا تتكبر على موظف أو على خادم أو على مسكين، لا تتكبر. أول ما عصي الله سبحانه وتعالى بالتكبر. هكذا خلق آدم وهكذا كانت بدايته، وخلق عالما، ما كان جاهل كما الآن يدرسون أن الإنسان كان جاهل ثم بدأ يتجول في الأرض ويتعلم كذا وبدأ يتعلم اللغة وبدأ يتعلم كيف يستعمل النار. هذا كلام فاضي، هذا خلق في التاريخ. الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان عالما أعلم من الملائكة. جاء ذلك في آيات كريمات وأحاديث كريمة تبين بداية آدم وعلم آدم. لما وقف آدم، لما نفخ فيه الروح وصلت الروح إلى رجله، وقف، قال له الله تعالى: ائت أولئك النفر من الملائكة فقل السلام عليكم. وكانت اللغة التي يستعملها آدم هي اللغة العربية، نعم، لغة الملائكة ولغة أهل الجنة اللغة العربية. فذهب إليهم وقال: السلام عليكم. فقالوا: وعليك السلام ورحمة الله. فقال له الله عز وجل: هذه تحيتك وتحية ذريتك بينهم. وعلم آدم الأسماء كلها من أول يوم، من أول خلقه علمه كل الأسماء. تحدث المفسرون في هذه القضية: ما هي الأسماء التي علمها الله تعالى لآدم؟ والرأي الراجح فيها وهو رأي ابن عباس أنه علمه اسم كل شيء، كل شيء، هذه دابة، هذا بحر، هذا طير، هكذا. هذا المثال يذكره ابن عباس: هذه دابة، هذا بحر، هذا طير، هذا شجرة، هذا جبل. كل شيء في السماوات والأرض، كل شيء يعرف اسمه. أي علم هذا؟ في إنسان اليوم يعرف اسم كل شيء؟ ما في. تأتيك بعض المخلوقات ما تعرف ايش اسمها. آدم يعرف اسم كل شيء.
وعلمه الله سبحانه وتعالى صنعة كل شيء. الصنائع الأولى صنعة النار وصنعة الحديد وصنعة الخشب، صنائع كل شيء، بدايات، عرف كل شيء، علم عظيم. فالله سبحانه وتعالى رفعه ليس فقط بالشكل والخلق، وإنما أيضا بالعقل والحلم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. بدأ الله سبحانه وتعالى يعرض المخلوقات على الملائكة، قال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صادقين يعني إيش علاقة صادقين في الموضوع؟ تذكرون لما خلق الله آدم ماذا قالت الملائكة؟ قالوا ليخلق الله تعالى ما يشاء، فوالله لن يخلق خلقا إلا كنا أكرم على الله منه وأعلم. فبين لهم أن آدم أكرم منهم وأعلم. أكرم منهم لما أمرهم بالسجود له، هذا سجود تكريم وليس سجود عبادة. وسجود التكريم كان جائزا ثم صار حراما، كان جائزا. ولذلك يعقوب عليه السلام وزوجته وأبنائه سجدوا ليوسف وخروا له سجدا، سجود تكريم. فسجود التكريم كان جائزا، أما في شرعنا فهو حرام. فالملائكة سجدت سجود تكريم لآدم. إذا من أكرم؟ آدم. والآن الله سبحانه وتعالى يريد أن يبين لهم أن آدم أيضا ليس فقط أكرم منهم وإنما أعلم منهم. فإذا كنتم صادقين في قولكم لن يخلق الله تعالى فليخلق الله ما يشاء فلن يخلق خلقا إلا كنا أكرم منه وأعلم، أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. فقالوا لا علم لنا إلا ما علمتنا. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فبدأ آدم يسمي كل شيء يعرض عليه كل شيء فما يخطئ. فلما أنبأهم بأسمائهم، نبأهم باسم كل شيء، فلما نبأهم بأسمائهم قالوا قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. ماذا كانوا يكتمون؟ يكتمون قولتهم والله ما لن يخلق الله خلقا إلا كنا أكرم منه وأعلم. هذا الكلام